بسم الله الرحمن الرحيم قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن الله ما شاء الله قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. الله بگم این ولا تجهر بصلاتک حامد بالا خون، یعنی بلند نخون، ولا تخافت با پایین خون. خب سوم قطعه چی باید؟ توسط دوره بخون. ماشاءالله هذا حسن تصرف. توسط دوره بخون. ماشاءالله هذا حسن تصرف. این میشه قرآن خوندن با معنا. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. الله خودش هم بخونه. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. قل الله أنا لو أغمضت عيني يعني لو أغمضت عيني لقلت أن هذا الصوت كثير يشبه صوت الأستاذ أحمد وشكله أيضا يشبه. بس شما تعریف الهی قربونت دارم. حاج احمد رو تشویق کنید. واقعا جایگاه آدم باید احترام بابا بزرگ. آره بابا بزرگ کنه. خب حامد نوبت تو. جان حامد میخوامت. بله جان. وكبره تكبيرا. الله أكبر. وكبره تكبيرا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. خلاص بخل. قل هو الله أحد الله
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق الله حسنين الله حسنين بخم بخم ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد صدق الله العلي العظيم اللهم صل على لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون ما شاء الله. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم يا رحمن يا رحيم الله الله يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض الله ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه نعم ما شاء الله الله واعلموا أن الله غني حميد الله
الله. نعم الله إن شاء الله. كده. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. اللهم إنا نعوذ بك منه. نستجير بك يا رب. والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. الله الله الله. يا رب يا رب. يا سلام. والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. الله سبحانه وتعالى. نعم. وما يذكر إلا أولو الألباب. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل